هو أنهي أفضل في تكبير الثدي؟ حقن الفيلر ولا حقن الدهون ولا الحشوات اللي بنسميها حشوات السيليكون؟ هنعمل مقارنة بسيطة كده من الثلاث حاجات في كام نقطة ونقول لكل حاجة فيها ايه الأحسن أو ايه الحاجات الإيجابية فيها وايه الحاجات السلبية في كل نوع أو في كل طريقة. اول حاجه حقن الفيلرز. حقن الفيلرز دي بتبقى مواد يعني ماده غريبه عن الجسم، بنحقنها لا تمتص بسهوله، بنحقنها عشان تقدر تملا الفراغات او تملا الثدي وتعمل تكبير ليه. والحقن دي بتتم على اكتر من جلسه، وممكن كمان تحتاج ان احنا نعيد حقنها بعد فتره معينه، لان في منها انواع دائمه وفي منها انواع مؤقته بتقعد من 4 شهور لسنه تقريبا، وبنحتاج ان احنا نعيد تاني. يعني النتائج بتاعه الفيلرز مش هي النتائج المبهره في الحجم بتاع الثدي، زائد ان هي ممكن تعدل لي ديفو او تظبط لي حاجه معينه في حجم الثدي او في اختلاف بسيط بين الناحيتين، لكن انها تدي فوليوم كبير وتعمل اختلاف في حجم الثدي كبير، ده مش بيبقى احسن حاجه في الفيلر. زائد طبعا ان جلسات الفيلرز بتبقى جلسات مكلفه، وليها اثار جانبيه، ممكن تبقى في حساسيه من الماده اللي بتتحقن، ممكن يبقى في عدوى او تعمل التهاب، او الجسم يرفض هذه المواد ويعمل عليها حاجه اسمها جرانيلوما، او بيعمل عليها حاجه اسمها تليفات وبتدي هيئه كتله. يعني بتيجي المريضه بعد شويه حاسه ان في ورم او في كتله في الثدي، ولما بنعمل عليها الاشعه بنلاقيها كتله نتيجه الفيلر او الماده اللي كانت محقونه، وممكن نضطر ان احنا نخش نشيلها جراحيا، الماده اللي اتحقنت بالجرانيلوما او بالتورم والكبسوله اللي حصلت عليها. طيب نيجي لحقن الدهون الذاتيه. حقن الدهون الذاتيه برضو مش الحاجه او مش وسيله الاوليه لاختيار تكبير الثدي، لانها بتتم على اكتر من مرحله، وكمان ممكن الدهون دي تخس مع الوقت لو الحاله فقدت وزن او تعرضت لاي حاجه تسبب فقدان الوزن. بنلاقي ان الدهون دي قلت في الحجم، حتى لو ما تعرضناش لفقدان وزن مع الوقت الدهون دي اتاخدت من المكان الاصلي ليها بالتغذيه بتاعتها، راحت لمكان التغذيه فيها تبقى مش افضل حاجه لانه مش مكانها الاساسي، فبالتالي الحجم اللي اتحقن في الاول مش بيبقى هو اللي بيكمل معانا للاخر. وكمان بنحتاج فيها عده جلسات كتيره قوي. يعني مثلا لو قارنا التكلفه بتاعه حقن الدهون الذاتيه، الجلسه الواحده ممكن بنحتاج احنا 4 جلسات مثلا، ممكن هتلاقي تكلفتهم اكتر بكتير من تكلفه السيليكون، لانها هي بتبقى عمليه واحده فقط. فلما بنيجي نحسب الاوفرول في التكلفه بنلاقي ان الفرق في التكلفه بين الفيلرز والسيليكون وحقن الدهون تقريبا واحد، لكن النتائج بتاعه الفيلرز والحقن الدهون مش بتبقى نتائج دائمه او نتائج مبهره لتكبير الثدي، مش زي تظبيط الديفوهات زي الامبلانتس. نيجي بقى للامبلانتس، هي الوسيله الدائمه والمثاليه لتكبير حجم الثدي، ان احنا ننتقل من حجم لحجم تاني اخر، بيبقى هو عن طريق الحشوات السيليكون، اللي دلوقتي بالمناسبه ما بقتش سيليكون، بقت حاجه اسمها هيدروجيل معمول بالمحلول الملحي. فالجل ده بيبقى امن جدا، ما بيعملش اي اثار جانبيه، حتى لو حصل قطع في السيليكون او في الكبسوله او الحشوه، او حصل تسريب للماده ديت، ما بتعملش اي اثار جانبيه، ما بتعملش اي تفاعل مع الجسم او تسبب ليه رفض او خراج او التهاب او احمرار. يعني الحشوات حاليا اللي هي بالهيدروجيل بقت امنه جدا، ما فيهاش اي اثار جانبيه. والثمن بتاع الحشوات السيليكون بيبقى مقارب بالنهايه اللي بعد التكلفه النهائيه لعده جلسات الفيلرز او الحقن الدهون، بيبقى مقارب من السعر ان لم تكن الجلسات عددها بقى اكتر من السيليكون اللي هو بيبقى من مره واحده. نيجي بقى لاثار الجروح. اثار الجروح في الفيلرز والحقن الدهون يكاد يكون ما فيش اي اثار جروح او ندبات، لانها بتتم عن طريق حقن ابر، ودي بتبقى خرام بسيطه جدا، ما بيبقاش ليها اي اثر ولا ندبات. لكن الامبلانت او الحشوه بتاعه السيليكون بتبقى ليها ندبه حوالي 3 سم تقريبا في الثانيه بتاعه الثدي، ودي بتبقى مكان مخفي مش باين، وبتبقى علامه بسيطه جدا بتستخبى في الخط بتاع البرا لاين، وبتبقى في الثانيه بتاعه الثدي، ما بتبقاش مؤرقه او ما بتبقاش في الشكل الجمالي بتاع الثدي، وما بتاثرش على الشكل تماما لانها مش بتبقى باينه. يا رب اكون افدتكم، واللي عايزين معلومات تانية كتير اكتبوا لي في الكومنتس او اعملوا لي اي اسئله على البيج وانا هجاوبها تانية في فيديوهات تانية كتير. كان معاكم دكتوره ساره زيتون، استشاري جراحات اورام الثدي التجميليه. اشوفكم على خير في فيديوهات تانية اكتر.